ارحب بكم في بلدكم، واقول لكم انه الموضوع اللي بيتناوله هذا المؤتمر موضوع له اهميه كبيره جدا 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 بالنسبه لكل الدول العربيه وبالنسبه لجمهوريه مصر العربيه. احنا في سنه 2014 الدستور المصري الجديد نص على حقوق صريحه ومحدده وواضحه لذوي الاعاقه، وبناء عليه جري إعداد قانون جديد لذوي الإعاقة. أيضا قانون الانتخابات والدستور حدد حصة لذوي الإعاقة لتمثيل مناسب ليهم في البرلمان المصري، وأصبح عندنا عدد من ذوي الإعاقات المختلفة 9 موجودين في البرلمان المصري، وهذا العدد يمثل صوت لذوي الإعاقة ويعبر عن مطالبهم ويتأكد من إدماجهم في كل مشروعات القوانين وفي الموازنة العامة للدولة وفي خطط الدولة، لأن مجلس النواب هو الذي يوافق على الخطة والموازنة وهو الذي يوافق على ويسن القوانين. فإحنا الحقيقة وجود هذا الحق في الدستور مهم جدا. وضع القوانين اللي تنفذ هذا الدستور التزام علينا في الحكومة، وأيضا أهم من الحقيقة من إننا نضع في دساتيرنا وفي قوانيننا إن إحنا كلنا كمجتمع نغير ثقافتنا ونتبنى فكرة الدمج الكامل لذوي الإعاقة باعتبارهم مواطنين أصحاب حقوق وعليهم واجبات وجزء من منظومة التنمية، ولن تتحقق أهداف التنمية إلا بالدمج الكامل لذوي الإعاقة في التعليم وفي الصحة وفي التشغيل وفي سوق العمل. وثبت عندنا الحقيقة في دول مختلفة وفي مصر إنه حينما يتم التمكين الحقيقي وتتاح الفرصة فالأداء لا يقل عن أي شخص بيتمتع بكامل الصحة واللياقة. فإحنا بالنسبة لنا يعني بنتعهد بأن احنا نعمل مع كل المؤسسات المجتمع المدني ومع المجلس القومي للإعاقة ومع الجهات المختلفة والأطراف الشريكة في مصر علشان يصدر قانون للإعاقة فعلا يعني يضمن الحقوق ويساعد على تحقيق التنمية. ايضا تحت مظله الجامعه العربيه ومن خلال مجلس وزراء الشؤون الاجتماعيه العرب بنولي هذا الموضوع اهميه كبيره جدا، وبنتعاون معا، وكان في شغل كويس قوي الحقيقه بحيي عليه مجموعات العمل اللي اشتغلت على تشريع عربي نقدر ان احنا كلنا نبني عليه في دولنا المختلفه في مجال الاعاقه. ايضا في مجلس وزراء الشؤون الاجتماعيه العرب، وزي ما طارق ذكر عندنا مؤتمر قادم 6 و7 ابريل هيجتمع فيه وزراء الشؤون الاجتماعيه العرب، وهيحضر وزراء الصحه وزراء الشباب وزراء العمل لمناقشه خطه الدول العربيه لتحقيق الاهداف التنمويه 2030. ولازم ان احنا واحنا بنضع هذه الخطه يكون نصب اعيننا الاهداف التنمويه الخاصه بذوي الاعاقه، ويكون في اهداف وغايات ومؤشرات محدده نقدر نقيس بيها التقدم في مختلف الدول ناحيه تحقيق هذه الغايات وهذه الاهداف. ده بيتطلب مننا ان احنا يكون في حوار متصل مع اصحاب الاعاقات المختلفه، يكون في حوار متصل مع مؤسسات المجتمع المدني، ويكون في حوار متصل ما بين الوزارات المختلفه، لان دي مش مهمه وزاره واحده، وان يكون في تبادل خبرات ومعارف بين الدول العربيه في دول متقدمه في مجال ودول اقل تقدما في مجال اخر، وايضا بين مجموعه الدول العربيه وكل الخبرات الدوليه في مختلف دول العالم. فأنا الحقيقة بشكركم جميعا وبرحب بكم في مصر، وبشكر القائمين على تنظيم هذا المؤتمر، وبشكر كل منظمات المجتمع المدني اللي موجودة معانا، وبشكر المنظمة العربية وبرحب بيهم في بلدهم. وأيضا يعني بنتعهد بأن احنا نستمر في دعم هذه الحقوق، وان احنا نحسن من خدماتنا على مستوى الوزاره ومن سياساتنا علشان نقدر نقدم خدمه افضل ونقدم ادماج كامل ان شاء الله. بشكركم وبحييكم.